حط كاع. شوفوا الاخوان هادي راه نعجة هادي، سبحان الله العظيم، كتخلي على الماء هنايا مع الغلم وكتخرج وكتمشي لهيها وكتشرب من واحد البرويطه كيشربوا منها الخيل. ها شتي، ها هو الماء، ها هو الماء الخوت. كتخرج من هنا من الكوري كتمشي تشرب الماء لهيها نقي وكترجع، ما كتبغيش تشرك الماء مع الغلم الاخرى هنايا، ما تبغيش تشرب مع هادي. وهانتوما الاخوان هي شربت وهي جاية. وهادي هي النعجه اللي قلت لكم تكرضع على 7 ديال الخرفه هنايا. رومية شو تبارك الله قداش، شو الضرعه قداش. المهم الخوت النعجه راه هي هادي اللي كنت كنرضع على دوك 7 الخرفان. ها هي هادي الخوت تبارك الله ضرعه قداش. هذيك ما مهليش فيها. المهم الاخوان هادي راه الحوليه تبارك الله قداش ولات. هذا هو العلف اللي وليت كنعطيها دابا، مخلط مخوله بيب وفارينه والذرة والخرطان والفصه والذرة مهرسه. المهم هذا هو العلف اللي كنعطيه للحوليه تبارك الله ان شاء الله راه غادا مزيان. والحوليه تبارك الله قداش ولات، الحوليه راه كبرت. النعجه اللي دوينا عليها الخوت راه هي هادي. تعالوا تاكلوا زيدوا. غادي نزيدهم شي خنشه اخرى ديال الفارينه ان شاء الله دابا. زيد سير سير. هادي الخوت ضرات رجليها، ما عرفتش كيفاش ال plan ديالها، واش كانت كتدخل تحت المجور هنا وكتبقى ناعسه، وبقات واحله تما وضروا رجليها. بالنسبة لهاد الحوليه الخوت والله ما عرفناش نديرو ليه، واش نخليوها للعيد الكبير ان شاء الله، نبيعوها في العيد ولا نبيعوها كزاريه. الناس كيسولوا عليها بزاف، ما عرفناش واش نبيعوها لين يذبحوها ولا ونخليوها للعيد. تبارك الله راه غادا مزيان. زيدو هذا راه بنت الرومية شفتها تبارك الله. هانت اخويا شو الضرع قداش، شوف قالك ما تحلبش 10 يطرو. المهم هي في الفيديو كتبان صغيرة، اما في الواقع بحال هكا ملي كتشوف فيها بحال هكا بعينيك نيشان تبارك الله ما شاء الله راه الخير. غادي نمشي نزيدهم واحد الخنشه ديال الفارينه دابا ان شاء الله. ها نتوما الخوت فارينه كي دايرة تبارك الله ما شاء الله. ها هي هادي غنزيدها ليهم مع ديك التخليطه الاخرى. هادي الاخوان ذره وهادي فارينه. هانتوما الخوت اش كيديروا الفارينه، كاينه الشطابه خدامه تبارك الله ما شاء الله. شوف هادي اش كدير الفارينه، شوف تحفن فيها. تبارك الله ما شاء الله. البهايم كياكلوا الاخوان. ها هي 50 كيلو، 50 كيلو ديال الفارينه و50 كيلو ديال التخليطه. ها هي 100 كيلو في النهار زائد الجبالات ديال ال fourrage. الجبالات ديال ال fourrage تا هما ديال ليهم 60 كيلو، 30 كيلو في الوحدة. هنا الاخوان غتكون شي 100 ولا تكون 96، غتكون شي 100، غتكون 100، غتكون شي 100 pièce هنا تبارك الله ان شاء الله، شي 100 راس ديال الحوليه. اللهم بارك. المهم الاخوان مبروك عواشركم، عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا، ومع السلامة.